السلام عليكم احبابي، ان شاء الله تكونوا ديما بخير وانتم تشوفوا في هذا la vidéo. الروتين تاعنا اليوم ان شاء الله نديروا طعام بالمرقه بالخضر، وندير القهوة تاع العشية سفنج. انا سفنج وريت لكم برك كي طابت، ما درتش ما صورت لكمش لاني déjà درت معكم سفنج. وندير ثاني العشاء ندير شتيتحه حمص. نبداو بسم الله على بركة الله. هنا درت مغرف هريسه منزلي، صنع منزلي، ونزيد هنا مغرف صغيرة تاع طماطيش، كل وحده وطريقتها. عندي هنايا الثوم، درت شوية زروديه والبصل، نملح ونتبل التوابل، كل وحده تتبل كما تحب. عندي هنايا الكركم، فلفل كحل، هنا شوية، ونزيد نضيف معدنوس، ونخليه يتقلى شوية. هنا نزيد الحميصه تاعنا راهي مشمخه. هنا نضيف الماء سخون ونغلق على كوكوط، نخليها تطيب الحميصه ونروحو نكملوا الوصفة تاعنا. هنا ضفت المعدنوس والفلفل الكحل والقزبر. هنا ضفت الثوم، نخلط مليح، نشكل des boulettes. نص طياب تاع الحميصه نرمي les boulettes تاعنا نخليهم يطيبوا. كي طيب الشتيتحه تاعنا نولي لكم ان شاء الله. هنا نص طياب تاع الحميصه ضفت هنا les boulettes تاعنا نخليهم يطيبوا. هنا شتيتحه تاعنا صارت واجدة، رافقتها هكذايا بالبطاطا مقلية والمطلع وشوية سلطة خضراء. الان نجوزو نديرو مرقه تاع طعام. هنا درت شوية زيت، رحيت البصله والطماطيش وشوية لحم، كل وحده دير على حساب افراد العائلة وعلى حساب مقدورها. نتبل ونملح. عندي راس الحانوت، فلفل كحل، فلفل عكري والقزبر، ونضيف لها الخضر اللي موجودة في البيت.